بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد۔ نفل نماز کے حوالے سے کچھ ضروری مسائل آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں۔ نمبر 1، نفلی نماز، اس کے اندر نماز تراویح، نماز وتر اور نمازوں سے پہلے اور بعد میں جو ہم سنتیں پڑھتے ہیں یہ ساری کی ساری نفل نماز ہیں۔ سنت اور نفل میں جو ہمارے ہاں ایک لفظ بولا جاتا ہے، اس میں فرق یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نفل جن جن مقامات پہ پڑھے ہیں وہ نفل ہی دراصل ہمارے لیے سنتوں کا مقام رکھتے ہیں۔ یہ کوئی نفل اور سنت میں کوئی فرق نہیں ہے بہت زیادہ۔ اب ان کے لیے پہلا مسئلہ یہ یاد رکھیں کہ سنتیں یا نفل یہ بغیر عذر کے بھی بندہ بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے، اور ان کے نفلوں کے لیے وہ حدیث ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ بیٹھ کے نماز پڑھے گا اس کی نماز کھڑے ہو کے نماز پڑھنے والے کے برابر اس کو آدھا ثواب ہے۔ اس حدیث کا تعلق صرف نفل نماز کے ساتھ ہے، اس کا فرضوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اب یہاں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ فرض نماز وہ ہر صورت کھڑے ہو کے انسان کو پڑھنی ہے، وہ بیٹھ کے کو بندہ اگر عذر نہ ہونے کی صورت میں بیٹھ کے نماز پڑھے گا تو اس کی نماز بالکل ہوگی نہیں، آدھے ثواب والی بات نہیں ہے۔ دوسری بات جو اکثر بھائی یہ پوچھتے ہیں کہ بعض اوقات نمازوں سے پہلے والی جو سنتیں ہیں، ظہر سے پہلے 4 رکھتے ہیں، صبح سے پہلے 2 رکھتے ہیں، یہ سنتیں اگر کسی وجہ سے رہ جائیں تو ہم کب پڑھیں؟ تو یاد رکھیں ظہر سے پہلے والی 4 سنتیں اگر رہ جائیں تو آپ ان کو ظہر کی نماز کے بعد ادا کر سکتے ہیں، اور ظہر کی نماز کے بعد فوراً بعد پہلے آپ ان 4 سنتوں کو ادا کر لیں، اور پھر اس کے بعد جو بعد والی 2 سنتیں ہیں ان کو ادا کر لیں۔ اسی طرح تیسرا یہ مسئلہ یاد رکھیں، سنت فرض نماز کا جب سلام پھرتا ہے، فرض نماز کے بعد جگہ کو تبدیل کرنا یہ کوئی بہت ضروری نہیں ہے۔ جس طرح ایک مسجد کے اندر رش ہے تو لوگ آگے پیچھے ہوں گے تو ایک پورا صفیں ڈسٹرب ہوں گی، تو جہاں فرض نماز کا سلام پھرا ہے اسی جگہ پہ کھڑے ہو کے بھی آپ سنت نماز پڑھ سکتے ہیں۔ چوتھی بات یہ ہے کہ نفل نماز، اس مسئلے کو اچھی طرح سمجھیے گا، نفل نماز کا جب سلام پھرتا ہے جس میں نماز تراویح بھی ہے، اس میں میں دیکھتا ہوں کہ اکثر بھائی یہ غلطی کرتے ہیں کہ سلام پھرنے کے بعد کہتے ہیں اللہ اکبر۔ یہ اللہ اکبر کا جملہ صرف فرض نماز کے سلام کے بعد، اور یہ نفل نماز کے بعد کیا ہے استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ والا جملہ نفل اور فرضوں کے دونوں کے لیے ہے، لیکن اللہ اکبر کا جملہ جو حدیث میں آیا ہے یہ فرض نماز کے لیے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام فرض نماز کے بعد یہ اللہ اکبر پڑھا کرتے تھے۔ اس کے بعد نفل نماز کے لیے اللہ کے رسول علیہ السلام کی یہ ہدایت بھی ہے کہ اگر کوئی بندہ سواری کے اوپر، مثلا بس کے اندر، گاڑی کے اندر، ریل گاڑی کے اندر اگر کوئی نفل نماز پڑھنا چاہتا ہے پڑھ سکتا ہے، لیکن بعض لوگ جو بسوں کے اندر فرض نماز پڑھتے ہیں بیٹھ کر، یاد رکھیں یہ خاص طور پہ میں نے حرم میں اس سفر میں بڑا دیکھا کہ جو لوگ سفر کر رہے ہیں تو بسوں کے اندر، اگر مکہ سے مدینہ لمبا سفر ہے تو رستے میں بس کے اندر ہی فرض نماز بھی پڑھ رہے ہیں۔ یاد رکھیں فرض نماز کے لیے جو قیام ہے وہ کھڑے ہو کے کرنا ہے، اور بس کے اندر نہ آپ قیام کر رہے ہیں، نہ سجدہ کر رہے ہیں، نہ رکوع کر رہے ہیں، اور اس کی چھوٹ آپ کے لیے ہے ہی نہیں۔ اور یہ بات کہنا ہے کہ جی ہماری نماز لیٹ ہو رہی ہے، بھئی یہ بات اسلام نے آپ کے لیے آسانی رکھی ہے سفر کے اندر، کہ سفر کے اندر نماز آپ جہاں سفر ختم ہوگا تو وہاں آپ آسانی کے ساتھ اپنی نماز ادا کر لیں۔ جب اسلام نے آسانی رکھی ہے تو پھر اس وجہ سے آپ بس کے اندر فرض نماز بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے، اور اسی طرح ریل گاڑی کے اندر بندہ فرض نماز اس طرح بیٹھ کے نہیں ادا کر سکتا۔ ہاں اگر جہاز کے اندر ایک جگہ بنی ہے وہاں کھڑے ہو کے آپ کو قبلہ معلوم ہو چکا ہے تو وہ نماز آپ پڑھ لیں تو پڑھ لیں، ایک لمبا سفر
तो वैसे इस तरह आप बस के अंदर फर्ज नमाज नहीं पढ़ सकते, अलबत्ता नफल नमाज आप रेलगाड़ी हो, बस हो, तो इस तरह बैठ के भी अदा कर सकते हैं। तो ये नफल और फर्ज के दरमियान कुछ जरूरी मसाइल हैं। अस्सलाम। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه
وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ولكن أكثرهم لا يعلمون وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلاة الوتر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحم لنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت
ولا تحاسبنا يوم القيامة. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اشف كل مريض يا شافي الأمراض، اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم احفظ مسجد الأقصى من اليهود. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل دعاءنا وصيامنا وصلاتنا وقيامنا وعبادتنا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.